قصر إقامة الرئيس المخلوع في سيدي بوسعيد لم يكن للإقامة بقدر ما كان قصرا لإخفاء ما نهبه هو وعائلته من أموال ومجوهرات خيالية اكتشفتها في قصره لجنة تقصي الحقائق حول الفساد والرشوة. وهذه الصور التي ستشاهدون تنفرد بها أنباء التلفزة التونسية الوطنية. قصر إقامة الرئيس المخلوع في سيدي بوسعيد كان يقيم فيه هو وعائلته بعد أن جعل من قصر قرطاج مقرا للعمل فقط وأي عمل. قصر الإقامة يقولون، ولكن في الحقيقة قصر لإخفاء ما سرقه الرئيس المخلوع وعائلته من أموال الشعب. القصر دخله أعضاء لجنة تقصي الحقائق في مسائل الرشوة والفساد، ووجدوا داخله العجب العجاب: أموال بالمليارات ومجوهرات بالمليارات، تنظر إليها ولا تصدق أنها أمام أعينك. الانطباع الأول الذي يقفز إلى الأذهان هو أن الرئيس المخلوع وعائلته خصصوا كل وقتهم وجهدهم لجمع المال والمجوهرات الثمينة. قلت لجمع المال والمجوهرات، والأصح لسرقة المال والمجوهرات. شاهدوا وتمعنوا وانظروا ماذا فعلوا بتونس وبخبز شعبها. هذا يورو هذاك دينار. معناها هذه تسوى 100 مليون. هذيك 100 مليون وحدها هذه وحدها 100 مليون. باكو هذا وحده 100 مليون. أموال نوفمبر 2009 من البنك المركزي التونسي. هذوما ظروف مغلقة تحمل أموال فيها أرقام مبدئيا كما الظرف هذا فقط 500 دينار. ظروف أخرى تحمل أموال مفتوحة. شوف لتحت نور الدين اللي لحد الآن اكتشفنا أموال ضخمة جدا، أموال تونسية وكذلك أموال أجنبية ومجوهرات عديدة. ليس لي علم بقيمة هذه المجوهرات، ولكن أتساءل هل هذا كله لعائلة بن علي أم هل أن هذه الجواهر لها تاريخ؟ وعلى كل هذه الثروة، وهي ثروة هائلة كالثورة بدون شك ستودع اليوم في البنك المركزي وتؤمن، وبدون شك هذه الأموال طبيعي أنها ترجع للشعب التونسي. أموال بالمليارات ملفوفة تماما كما جاءت من البنك المركزي، عليه اسم البنك والتاريخ. الأموال تأتي من خزائن البنك المركزي مباشرة إلى قصر إقامة الرئيس المخلوع وعائلته بسيدي بوسعيد. أموال بالدينار وأخرى بالعملة الصعبة، اليورو والدولار في الطليعة، وبعدها عملات أخرى حتى اللبنانية والتركية.